السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم فيديو جديد، مرحبا بكم في القناة. اليوم نحكو عن الحقيقة كاملة. الواش صرا اليوم الصباح في مدينة الحراش بالجزائر العاصمة، وبالضبط في حي بلفور خوتي، في سوق الهواتف وين يبيعوا الهواتف بالجملة. اليوم صرات جريمة خوتي، والإنسان هذا اللي قام بهذا الشيء هو إنسان أخينا ومربي وعاقل، والناس كامل تشد عليه باللي ولد فاميليا. اليوم الصباح خوتي جاب سلاح ابيض وذبح هذا الانسان قدام الناس خوتي، ذبحوه للاسف للاسف للاسف، انا لله وانا اليه راجعون. والله تحير خوتي، انسان ملتزم عاقل يجي منه هذا الشيء وقدام الناس خوتي. للاسف للاسف، وربي يرحم خوتي، وان شاء الله القصاص خوتي مهما كان السبب. ماشي هكا خوتي، ماشي ماناش في غابة، وانا لله وانا اليه راجعون.